Portez. Oh, merci. مرحبا بكم، عشيتكم مبروكة. مرحبا بالفاميليات والعائلات اللي جاونا من كل مكان من الجزائر. مرحبا بعائلة بومديري وعائلة محلي والقفة اللي فيها 100 مليون والمديرة وما نساوش مسكين بابا فكران. Ça va سي خميس؟ الحمد لله. انت جيتنا من الطرف المرة الثانية. نعم. ولاية الطرف، صح؟ منين بدات؟ بلدية بن مهيدي. بلدية بن مهيدي، 1,770,000. بصح قلتوا لازم نعاودوا نولوا، لازم لنا هادو 100 مليون. عاود قدم لنا العائلة. أميرة. أميرة بنتي. الله يبارك. باريزة. بنت أختي. مرحبا بك باريزة. واحد retraité. واحد خو الزوجة. ومدام لا زينة، مرحبا بكم. قلت لكم 1,770,000 بعدها. بصح ردوا بالكم، عائلة محلي جا من وهران قال لك ها بابا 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 نجندو 100 مليون. سعاد مرحبا بك. الله يسلمك. منين من وهران؟ من la cité لوبي. مرحبا بك. شكون هذا؟ أمين. أمين ولد أختي. واش راك أمين؟ مرحبا بك. Ça va؟ راك معول؟ 100%. 100%. عبد الغفور. c'est ولد اختي. واش راك سي عبد؟ Ça va لاباس. يشبه لك عبد الغفور. نديرها شوية، نديرها. نديرها. الله يبارك. خديجة. خديجة ثاني بنت اختي. الله يبارك خديجة. ولا فوزيه؟ c'est اختي. واش راكي؟ لاباس. مرحبا بك فوزيه. لاباس. جبتي لنا حاجة من وهران، واش جبتي لنا؟ غريبيه. غريبيه تاع وهران. Oh là là، ندير بها la taille بالعرض. يعطيك الصحة. En tout cas حبيت نشكركم كاع الفاميليات والعائلات اللي كل مرة حق حمرتونا وجهنا حق، يعطيكم الصحة. وأنايا كي ناكل نروح نجري باش ما sinon راني نعراض. خميس راك واجد سي خميس. سعاد سي خميس، المرحلة الأولى. واش راكم؟ نعم. مرحبا بك سعاد، سي خميس. Alors سعاد انت عندك شركة. نعم. شركة تخدم في تاع les tenues de travail. Spécial ولا normal؟ ديروا طابليات. نعم. زروقه ولا بيوضه؟ زروقه. OK. كاع الانواع. لو كان خدمتي وحده للمديره. كاش مشكل. Rose، هي تحب خوخي rose. سي خميس مازلت في الكاراتيه؟ عندك تمد نتايا entraîneur هكذايا، entraîneur وفي sport de combat هكذا، وتخدم موظف في مركز التكوين المهني بن مهيدي ولاية الطرف. الله يبارك. وجدوا روحكم. السؤال الاولاني، قربي قربي، ما تبعديش سعاد، ما تبعديش. ما هي الحاجة اللي يتبادلها الجيران غالبا؟ واش يتبادلوا الجيران غالبا؟ في الماكلة، النوع تاع الاكل. الماكلة، الماكلة، 100 من الناس قالوا الماكلة، الطيابات. تفضلي تفضل خميس. امين، وشنو الحوايج اللي يتبادلوا الجيران غالبا؟ Les épices. Les épices. اعطيني شوية. قالوا 100 من الناس التوابل. راك مليح، راك مليح امين. مواد غذائية. مواد غذائية. قالت لك وشنو هي المديرة؟ وضح وضح. الخبز. الخبز. اعطيني morceau خبز خاطرش ما عنديش، جاوني الناس. لا الخبز لا لا. خضر. الخضر. مديرة قالت لك الخضر. اي اي عائلة بومديري تشاوروا تشاوروا. لا فوزية، واش هي الحاجة يتبادلها الجيران؟ الأواني. اعطيني مواعن. مواعن يتبادلوا المواعن، طيابات، توابل. لا هادو الجيران ما يحبوش يمدوا المواعن. سمومين. امين. لا زينة، واش هي الحاجة يتبادلها الجيران على العموم؟ عندكم جيران. الحديث. الحديث، الهضرة. واش يتبادلوا الجيران؟ كهرومنزليه. كهرومنزليه. Les robots. القش. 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 سي خميس. ادوات في الحقيقة. ادوات في بعض الادوات المنزلية. ادوات منزلية. المديرة قالت لك وشنو هي؟ واش حبيت تقولوا حاجة؟ Les robots. Les robots presque ما باليش. Les robots. les robots. الحديد. OK. الى دوك اخره. نشوفوا les robots. 100 من الناس في بسكه، في قسنطينه، في وران، في العاصمه. لا لا لا، طيابات الجيران، التوابل، الحوايج، القش كانت عندكم، الكاطو يا اخي يمدلك كيما انتم هنا في العيد ولا الزيارات، الجيران يزوروا بيناتهم، يهنوا. والملح كاش هذه تاع الملح عطيني، ما كاش هذه اللي ما كاش، ما جاوش يدققوا له يقولوا له الملح. 35 لعائلة محلي. معليش ما تضربوش، معليش معليش معليش، نعطيكم شوية ملح وخلاص. هاك ملح اليد هكذا. امين، اك واجد؟ امين واميره، المرحلة واش راكم؟ لاباس. الحمد لله. امين agent commercial، بصح واش agent commercial فاش؟ نخدم عندها. عندها. احنا بيحنا. وجد روحك اميره. امين، واش هما الاضواء اللي نلقاها في السيارة طوموبيل؟ Clignotant. Clignotant. عندك طوموبيل؟ كانت عندي. Clignotant، clignotant. 100 من الناس، الغمازات. هاي يا عبد الغفور. Les phares. واش هما الاضواء اللي نلقاها في طوموبيل؟ غمازات. Les phares، les phares قالوها 100 من الناس، 100 من الناس، les phares. المنارات ملاح. خديجه. Feux de stop. Stop، feux de stop. ردوا بالكم كي يتحرقوا. Feux de stop ذكروهم 100 من الناس. راكم ملاح. عندك طوموبيل خديجة؟ مع خويا. اه معاه. فوزيه، اسئلة نعاود لك السؤال، واش هما الاضواء اللي نلقاها في طوموبيل؟ الضو اللي من نكونوا غاديين في الظلمة في الليل نشعلوا الضو تاع اللوطو في ما تهدرش. من اللوطو من نكون في الظلمة. مديره، فهمتي؟ استنى الا فهمت. هذيك مديره هذيك. فهمت، اي فهمت فهمت. قالت plafonné. لا لا. Feu de détresse. Feu de détresse، feu de détresse، feu de détresse. 100 من الناس ذكروا les feux de détresse ولا ما ذكروهمش؟ Feux de détresse. يا feux de détresse. عائلة بومدير يتشاوروا. امين. واه. واش هما الاضواء اللي نلقاها في طوموبيل؟ Les antibrouillards. Antibrouillard، antibrouillard، الغمازات، ضوء قف، المنارات، antibrouillard هذيك تاع الضباب، antibrouillard قالوا. لا، عندك الحق، بصح ما ذكروهاش 100 من الناس، ما من الناس وهران ما قالوهاش. يا يا بومديري، عندك طوموبيل؟ واش هما الاضواء اللي نلقاها في الطوموبيل؟ Marche arrière. Marche arrière. تاع ال climatiseur. تاع ال climatiseur. Bon، كاين هادو clignotant à gauche ولا droite. Clignotant à gauche، clignotant à droite. سي خميس. تاع ال matriculation. تاع l'immatriculation، تاع l'immatriculation. دوك نشوفوا 100 من الناس الا قالوا تاع l'immatriculation، قالوها ولا ما قالوهاش. 100 من الناس، الغمازات، ضوء قف، l'immatriculation. لا، كاين ضوء صح صغير، mais كاين ضوء. شوف دوك نشوفوا واش قالوا. ال code، ال code. واش كاين؟ ضوء تاع الليل. ايه، الضوء تاع الليل c'est les phares، les phares، le code، les phares، ماشي les phares. ضوء الليل، ضوء الوراء تاع la marche arrière. كانت عندكم تاع la marche arrière، ما شكون ايه ما قلت له. ولوح السيارات، لوح السيارات. السيارات. لوح السيارات، لا، لوح السيارات tableau de bord. داخل طابلو. يعني كان سي خميس انا فاهمينك، انت قلت تاع tableau de bord، tableau de bord. Bon، راكم بديتوا تطلعوا بالعقل، 87، بصح ما تقطعوش لياس. بارزه، الاجابات مضروبين في زوج. بارزه، عبد الغفور، المرحلة. واش راكم عبد الغفور؟ واش تخدم؟ Fonctionnaire dans une entreprise étatique. الله يبارك. الاجابات مضروبين في زوج، تقدر تغرقهم؟ نقدر نصوفيهم. تقدر تصوفيهم، وبارزه تقدري ماشي غير تصوفيهم. اطكم حمامات معدنية في الجزائر. حمام قالمه. حمام قالمه، حمام قالمه. قالت لك واسمه؟ حمام مسخوطين هذا يقولوا له يعني. حمام المسخوطين. استنى، حمام المسخوطين. حمام المسخوطين. بحنيفيه. حمام بوحنيفيه معروف، حمام بوحنيفيه قالوها 100 من الناس ولا ما قالوهاش؟ ما ذكروش، عندك الحق بصح ما ذكروش. تفضل معليش الله غالب. وحيد، اذكر حمامات معدنية في الجزائر. حمام دباغ. حمام دباغ، ان شاء الله برك 100 من الناس ذكروه. حمام دباغ 100 من الناس في بسكه، قسنطينه، وهران والعاصمه ما ذكروش. عندك الحق بصح ما ذكروش. لازينه حمام في الجزائر، كاش حمام ماشي بعيد عليكم في الجزائر في بلادنا. احنا حمام بوحجر نقولوا. حمام بوحجر، حمام بوحجر، حمام بوحجر، حمام بوحجر. top اجابه. سي خميس. حمام الصالحين ببسكره. حمام الصالحين، حمام الصالحين كاين الله يبارك. الحمامات راكم ملاح. 124 اميره. حمام سيدي طراد. حمام سيدي طراد. سيدي طراد، ذكروه 100 من الناس ولا ما ذكروش؟ ذكروه ولا ما ذكروش؟ لا. عائلة محلي تشاوروا. حمام زطوط. ها؟ زطوط. حمام زطوط، وين جاي هذا؟ منين جاي؟ لا لا. 124 نقطة، سمعوني مليح. 124 خمو شغل 100 من الناس. حمام في الجزائر في بلادنا. فوزية. حمام ربي. حمام ربي. تاع مغنية. حمام مغنية. شيقر. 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 امين. شيقر. لازم تخمي شغل 100 من الناس. سعاد في الجزائر، في قسنطينة، في بسكرة، في العاصمة وفي وهران. حمام شيقر تاع مغنية. حمام شيقر تاع مغنية. 100 من الناس خمو في حمام شيقر تاع مغنية ولا ما قالوهاش؟ قالوهاش. يا لو كان قلتوا بالك حمام الوان، parce que لازم حمام ريغه هنا ماشي بعيد على العاصمة، وحمام السخنة، حمام السخنة. يا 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 في باتنا. يا bon 124 87. بديتو طيحوا. خديجة سلكيهم دركا، سلكيها كي معوله ما تضحكيش. هاي خديجة وحيد، المرحلة الاخيرة. راكم مليح؟ واش ديري خديجة؟ Je suis étudiante. رياضيات، mathématiques و informatique. الله يبارك. يبارك. انت ديري sport، واش من sport؟ Footing. Footing، تجري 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 حتى شحال من ساعة؟ ساعة، زوج، ساعة، نص ساعة. ساعة ونص. تجي تفولو مليح، واحد يتنفس، دير footing واحد. Oui sport، football. Voilà، انت retraité بصح ما يبانش عليك الشيب ولا الكبر. والاجابات مضروبين في ثلاثة، ردوا بالكم تتهضروا. والمديرة، واش نقدر ندير للصغير لل bébé باش يرقد؟ تم Tisane. اي ما نحيتيها لي ما تم tisane. Tisane لا ما عطاولوش tisane. عندك الحق. اصبر اصبر. شربوا الحليب. حليب، نعطيلو الحليب باش يرقد. تم 100 من الناس. Top اجابه. رضاعه، الحليب، لا حليب لا زينة. واش نقدر ندير لل bébé باش يرقد؟ تمتم. نبدلو les couches تاعو. نبدلو la couche يرقد يطيح. نعطيه، نرضعو، نعطيلو الحليب ولا la couche. تبديل الحفاظ هاكم ملاح. 150 نقطة. ميس اتفكر واش تقدر دير ال bébé باش يرقد تمتم. نجم الحمام. حمام، تحمم له، تحمم له. ردوا بالكم تتهاضروا، خاطر شو كان تهضرتوا المديرة نحمم له. لا. اميره واش تقدر دير لل bébé باش يرقد تمتم؟ نغني له، نبنيه. تغني له. غني يا باري يا باري يا رقاد الدراري. مليحة. ما بارزة. واش تقدري ديري لل bébé باش يرقد تمتم؟ اجابات مضروبين في 3، 210 نقاط. دوحوا بيه. دوحي. دوح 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 دوح. تبربير. راكم ملاح، عندكم اشارة واحدة. 246 عائلة محليه مي هكذايا. واحد واش تقدر دير ال bébé باش يرقد تمتم؟ شربوا دواء تاع النعاس. شربوا له الدواء. تاع النعاس. شرب له الدواء. يا يما مسكينه ذاك ال bébé، قالوها 100 من الناس ولا ما قالوهاش؟ لا. شاوروا عائلة محلي، لازينه. نعم. تقدروا تربحوا، واش تقدر دير ال bébé باش يرقد تمتم؟ باش يرقد تمتم. نحكموا في حضني هكا. نحكموا في حضني. واش ديري؟ يلا يا لازينه يلا. ندير له. واش ديري كي تحكمي؟ يلا يلا الحليب، قلت واه نشربوا الحليب. يلا يلا ما تتهضروش. لا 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 لا، شوف الزهر جاكم. عائلة محلي 246 نقطة، تقدروا تربحوا خلاص. عندك دراري لا فوزية؟ نعم. تفكري واش تقدري ديري ال bébé باش يرقد تمتم. sucette. La sucette. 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 ترفض تبلبيل هذاك تبلبيل. Sucette. Sucette. هاد la sucette، la sucette يا تربحكم يا تروحوا. 246 نقطة بومديري. La sucette، la sucette، لا ما عطاولهمش la sucette. واش عطاو له هذا ال bébé؟ لعبوا معاه، لعبوا معاه، تلعب معاه. قعدت تبش تعيه. يا يا امين، الله غالب، الله غالب. ما 100 من الناس كي تروح لوهران كاين 100 من الناس في وهران ما قالولوش la sucette. سعاد يعطيك الصحة، كملي، الله يهنيك مع الطابليات. امين يعطيك الصحة كي جيتنا، ميرسي. سي عبد الغفور merci beaucoup كي جيتونا من وهران، وكثر خيركم على الحلوة فوزيه وخديجة. اللي فكرونا ديروا بالك. دوك نروح، يعطيك الصحة. اما انتوما نتلاقاو مور لا. والله غير عن بالي la sucette قالوها 100 من الناس في بالي، ها parce que c'est vrai يمدوها باش يهنيوه من العياط تاع الدراري. مبروك عليكم. بارك فيك. 3 ملايين و70 الف، زايدوا واش ربحتوا المرة اللي فاتت، هادو ليكم. بصح ماكم معولين على 100 مليون، ورونا شطارتكم برك. ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. جيب لي 100 200 نقطة، طب إجابة واحدة 10 ملايين، 3 30 مليون، 5 100 مليون مهدية من طرف papier Kotex وسيفيتال إليو. شكون راح يتفضل؟ بدلتو يا بدلتو بارزة واحد. شكون يتفضل هنا؟ بالك الفكرون كذا تعبزي انت ما خلاص نديروه viande hachée. 20 ثانية، لبسوا له مليح واحد، 5 أسئلة. إلا حصلتي في وحدة قولي لي نجوز باش ما نضيعوش الوقت. راكي واجدة؟ إن شاء الله. راكي واجدة؟ أكيد. الوقت بين يديك بالربح. إن شاء الله. طب في رايك شحال يقدر يوزن ال bébé كي ينزاد؟ 3 كيلو حتى 4. اذكر مضرب تخاف تقعد فيه وحدك. Passe. اذكر حاجة كمل تستعملها ما مشقوقة. Passe. واش من سبة تخليك تصرف على طوموبيل، تصرف على سيارة؟ L'essence. من غير كلمة يماك كيفاش تقدر تسمي يماك؟ Passe. ماما. يما. في رايك شحال يقدر يوزن ال bébé كي ينزاد؟ 3 كيلو. 3 كيلو. 3 كيلو. مديرة. Top إجابة. لا لا ماشي top إجابة، ماشي top إجابة. مديرة كي زادت وزنت 12 كيلو. Oh là là. C'est grave. توك تحبط ليا وتكون ضارب تخاف تقعد في وحدك. ما تخلونيش وحدي اليوم. أنا معاك، أنا معاك. ما تقدري لهاش. Passe. وتكون حاجة كمل تستعملها ما مشقوقة. Normalement يعني مراية. شي مليح على بالك، والله ما مليح. حنا قلتي passe، حنا نقولوا ماشي مليح كي حاجة تنشق ولا نرموها. واش من السبة تخليك تصرف على الطوموبيل؟ L'essence. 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 الوقود، l'essence. Top إجابة. Ça va. من غير كلمة يما ولا ما كيفاش تقدري تسمي يماك؟ انا موافقة نقولها يما. يما يا ما قلتي والو. تفضلي بارزه، تفضلي. سي وحيد، ايوا يشطح سي وحيد. هيا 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 نشطحوك خويا، هيا نشطحوك. هيا سي وحيد، هيا هيا تفضل تفضل. 25 ثانية، تفضل هنايا. 25 ثانية، 5 أسئلة. إلا سمعت هذه الإشارة قول لي نجوز باش نعاود نولي هكذا. الوقت بين يديك، تقدر تربح والله، وعلاش لا لا بالربح يا سي وحيد يا retraité. وجد روحك. طب في رايك شحال يقدر يوزن bébé كي ينزاد؟ 2 كيلو. اذكر مضرب تخاف تقعد فيه وحدك. جبل. اذكر حاجة تكمل تستعملها ما مشقوقه. Portable. واش من سبه تخليك تصرف على الطوموبيل؟ باص. من غير كلمة يما كيفاش تقدر تسمك يماك؟ للا. لا. واش من سبه تخليك تصرف على الطوموبيل؟ واش من سبه؟ صبغة. يا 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 bon يا درا يا سي وحيد، في رايك شحال يقدر يوزن ال bébé كي ينزاد؟ واش قلت لي؟ 2 كيلو. 2 كيلو في المتوسط، 2 كيلو ماشي كبير بزاف. 2 كيلو. Top اجابه. الى تلحقوا ال 200 راكم déjà عندكم 20 مليون زائد واش ربحتوا المرة اللي فاتت. لحقوا برك. من غير كلمة يما كيفاش نقدر تسمي يماك؟ لالا. لالا لالا. 100 من الناس اللي درنا معاهم sondage ما يقولوش لالا، يقولوا العجوز. العجوز. تقولوا العجوز ولا العزوزه كيما تقولوا العزوزه. انا نسميها يما نسميها لالا. ايه لالا هكذا. 100 من الناس يا ودي واش نقولوا، 100 من الناس. واش من سبه تخليك تصرف على الطوموبيل؟ واش قلت؟ لحق ولا ما لحقش المديرة؟ قلت انا روت. Non ما لحقش، قالت لك مور خلاص كان راح الوقت. يا اذكر مضرب تخاف تقعد فيه وحدك، قلت لي الجبل هكذا. غابه. 100 من الناس هضروا على الجبل ولا لا؟ لا. 15%. Top اجابه هي المقبرة ولا الجبانه ولا كل حسب. اذكر حاجة تكمل تستعملها même هي مشقوقه، هي مشقوقه تكمل تستعملها. واش قلت لي؟ Portable. Portable. وهي top اجابه، بصح باش تكون تلاحقوا ال 200 فيها اسنى 55 الى 100 من الناس. 55 راهم عندكم 20 مليون زايد واش ربحتوا في المجموع. 100 من الناس لازم 55% في قسنطينه، في بسكره، في وهران وفي العاصمة. Portable ولا ماشي portable؟ ان شاء الله يا رب. ايا اخر في واحد في ال public ويقول اي اي. بالك باريزه، بالك تعبز لي برك بابا فاكره باريزه. يا يا اسناو ربحتوا 5,470,000. تقدروا تولوا سي خميس، تولوا باريزه، تولي اما لا وليو. اما احنا نقول لكم لا يفرقنا بلا ذنوب الحاصل يا بلال. فاميلتنا.